دخيلك استر علي مشان الله. خد هدول الذهبات يلي معي. هاتي شو؟ مع انه مو محرزين بس يلا ماشي حاله. يوبرني الله. ليش عم تطلع فيني هيك؟ شو بنا؟ لساتها قعدت الصبابة بأولها. دخيلك لا تلبسني، والله بنفضح بالحارة. خليني روح. والله شو؟ هيك مفكرة الشغلة ببساطة فوت الحمام تطلعه؟ لك حبيبة قلبي، مصاري ما معك وذهب ما معي غير قطعتين ثلاثة، يعني مانو المحرزين. شو اللي بتشف عليك؟ بتشف عليك جمالي وجاذبيتي، مشان هيك كوني عاقلة وروقيني واعملي اللي بدي اياه مشان خليك تروحي. دخيلكم يا نصر عاوني مشان الله، كوني على راحتي عاوني مشان لك عيطي قد ما بدك، نحن هون باخر الدنيا يعني ما حدا رح يسمعك، فقبلي اللي عم اقول لك عليه احسن لك مشان ما اخده بغصب عنك. شو؟ شو قلتي؟ أمري لله، شكله ما في مهرب، بس هيك عن ناشف. شو رأيك تروح تجيب لنا أكلة طيبة لأني كتير جوعانة؟ مشان هيك نظبط القعدة على رواق. مالك واثق فيني يعني؟ تأكد ما رح أهرب. بالله شو؟ فكرتيني هيك أهبل على البركة وشاطة ريالتي؟ اسمعي لأقول لك كلمتين، هن وحدة من تنتين. يا أما نظبط القعدة من هلأ لليل ومنخلص من بعضنا بدون أكل وبدون شرب، يا أما بتشلحي كل تيابك وبتعطيني إياهن وبروح فيهم بجيب الحباشات كلياتها وبضمن هيك إنك ما تهربي. إيه طيب، بس اطلع مشان اشلح تيابي لأن بخجل. إيه بطلع ليش لا؟ بطلع. لك يقبلني رب الخجول ما أحلى أنا. لا مو هلا، بعدين. وي خبينا المسدس عم استناك. دير وشك بستحي. يلا هاتيهم خلصينا. خلصوا لك في كمان؟ لا خلصوا. يلا انا رايح اجيب الترتيب، ماني مطول. سكري على حالك الباب منيح. لا تطول علي. ماني مطول. ولك شو هون؟ ليش هيك طالعة ولا كبيرة؟ ولك ليش هيك طالعة؟ ليش هيك طالعة من الحاب ولا كبيرة؟ لك شو بدك يعني تساوي؟ ما كان عندي غير هالحد، كان رح يقتلني. ولك يا ريت وقتلك وخلصت منك. لك انت وحدك كذابة وعايبة، شفتي؟ منين ما اخذت الذهبات؟ هلا انت هذا همك الذهبات؟ لك شلون هان عليك اطلع بهالليل لحالي؟ طيب وين رحت البيت وليك؟ لك مشان الله اطلعي ما بدي اشوف خريتك يا عايبة. مشان الله ولك شلون هي مرات بهدي؟ انا ليه ما بدي اشوف خريتك يا عايبة؟ يا ابن الحلال لا حول ولا قوة الا بالله.
والله يوفقك يا عايبة. الله يوفقك يا عايبة. الله يوفقك. الله يوفقك يا قليلة الشرف. ولو ما عملت هيك ما كنت قدرت تفلت منه لهالابن الحرام. يعني المشلح ما قرب عليكي ولا انكشفتي عليه؟ والله العظيم انه ما لمسني يا مو، هاتوا المصحف لاحلف فيكن عليه، بعدين لو لمسني ما كنت رجعت لعندكم بهالمنظر. ابي انا بصدق، والله بصدق. لو بكم شو له هالحقير المشلح لفصفص بين ايدي. بس اللي قاهرني جوزك هالكلب اللي ما رضي يروح معك على العرس واللي طلعك من البيت بهذا المنظر. جوزي ما كان همه غير الذهبات يا ابي. والله العظيم يا امو اني طاهره وبريئه، والله العظيم. الله لا يوفقه هالابن الحرام، الله لا يوفقه يا انا مالي جاي اطيره. جاي احكي معك هالكلمتين تحطون حلالي انتك انت وبنتك. بنتك طالق طالق طالق. ولك انا ما بيشرفني هيك نزع. ولك لك اصلا انت ما فيك شرف، لو كان فيك شرف ما بتطلع البنت بهي الطريقه من البيت. ولك الا الشرف بلشت من عمكم، وبنتك اجت عندي على البيت عريانه، اكثر عبدين كانت، هيك بتحكي والفم بعلمك. ما انا عندي مثلك واحد. ولك من نيتك على قصر مايه، روح لعك، روح للعن هون، لعن لعن. لك من ايدك رايح، انا بورجيك انت وبنتك على عايبه. لك من ايدك تبيه عليك، تبيه عليك وعلى شرفك يا كلب يا وطي. هيك صار معنا يا جماعة. يعني بنتك ما غلطت وعملت الفاينة يا أبو أميرة؟ أعوذ بالله يا مختار، شو عم تحكي؟ البنت لو بدها تغلط كانت رجعت لابسة ثيابها، مو عملت هاي الطريقة لحتى تخلص منه. لعنة الله عليه، عقابه عند رب العالمين بإذن الله. فعلا مثل ما قال الشيخ، عقابه عند رب العالمين، وعند رب العالمين ما بيروح شيء. ضحاك بعبك يا أبو أميرة، منيح اللي الله ريحك من هيك صهر، لأنه طلع قليل أصل أكثر من المشلح. سلم تمك. سيرة بنتك صارت على كل لسان بالحارة. ولك الكلب الحقير سعده، لك فضحنا، فضحنا قدام كل الناس. لك الله لا يوفقه. قال شو؟ قال بنتي عايبة. إن شاء الله تبلى لساناتهم باللقطة يا حق. لك بدال ما يستر علينا فضحنا. يا ريتني متت، لك يا ريتني متت وقتلني ولا ضحك عندي هالحكي. بالحاف. ايه نعم يا مختار. الله لا يوفقه هذا المشلح، ما في نازل تشليح بالعالم وعم يتحشون بقلب الحاف يخبيه. مثل ما قلت شيخي. اخي ابو اميره بدي اسالك سؤال. هلا وقت اخذ بنتك سالها بنت مين بتكون؟ ما بعرف يا مختار، بس هو خطفها من قلب الحاره. ها معناتها بده يرجع على الحاره. وشحوا رجع الحارة بالجليف. فوت يا باطي. ولا حقير هذا انت؟ لك انت اللي بدك تعتدي على عرضي وعلى شرفي. ولا يستر على عرضكم يا جماعه، داخل على الله وعليكم. والله ساحة شيطان، والله العظيم ساحة شيطان. احكي بقى، احكي قدام العضلات. بنتي طاهرة وشريفة ولا عايبة؟ احكي. قسما بالله العظيم طاهرة، قسما بالله العظيم طاهرة. والله العظيم انا اخذت لها وعية مشان بس ما تهرب من البيت،
والله ما خلتني لا اطلع عليها ولا المسها قسما بالله العظيم طاهرة. سمعتوا يا شباب؟ سمعتوا يا رجال؟ لك سمعتوا؟ لك بنتي طاهرة؟ لك بنتي الشريفة يا عالم؟ بنتي طاهرة يا نال؟ يعني مسكوا لها الواطي واعترف اني برية؟ قدام كل العضوات واهل الحارة سلموا للكركون. الحمد لله يا رب الحمد لله. شفت يا بي؟ شفت اني برية وطاهرة؟ ان شاء الله الف مبروك يا رب، الحمد لله اللي طلعت براءتك، الحمد لله. ايه بنتي هلا مشان المصاري والذهب اللي التقى بقلب الحاف شو بدنا نعمل فيه؟ يا بي شو رايك تعطيهم للشيخ يوزعهم على الفقراء؟ لك الله يرضى عليكي، هاد اللي رح يصير. شفتي يا عم؟ شفتي انه الكلام كله اللي حكيته صح؟ شفتي اني بريئة؟ ان شاء الله بتقبريني، ان شاء الله بتقبريني، الحمد لله يا رب الحمد لله، الحمد لله الحمد لله اللي ضليتي رافعة راس ابوك، الحمد لله يا رب. نعم. مرحبا عمي. مرحبا عمي. اهلين. في مجال نفوت نحكي كلمتين جوا؟